هلو، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا انا اليوم بنت ام زوزو، بنت مطبخ زوزو رهيب. طبعا اليوم انا اللي راح اصور فيديو، وانا اللي راح احكي بالفيديو، وانا راح اعطيكم الاسعار، يعني مثل المعتاد اللي ماما تسوي بكل فيديو. وطبعا ماما مريضة، فلذلك انا اللي راح اسوي الفيديو. سلامتك ماما. راح نجيب ماما اشترت هاي الشيلة ماروني ويا تنسيق الثوب مالتها اللي اشترته لها. بالعافية ماما. الله يعافيك. طبعا وهذا البودي، وهذا الثوب اللي هو كان طويل وياخذ وينطي، وطبعا صاير مثل high neck. وعندنا هذا الروب مالتها، كامل كلش حلو. وعندنا هاي الطاوات، الوحدة على 6.5، سوت 13.5. وعندنا هذا اشترته ماما، ما أعرف المنو، ب8، اشترته ماما لخالتي ب8. طبعا ماما كلش كريمة. وعندنا هاي الشيلة المدرسية، طبعا ماما اشترت لي إياها، فكرت بيها ماما، عاشت ايدك. بالعافية. ليش قلنا؟ طبعا هاي ماما اشترتها إلها. طبعا هاي الشهر ماما ناوية تدلل نفسها، هاي أول شهر تشتري. هاي ب17. كل شهر أشتري لجهالي والزوجي وما أشتري إلي، بس هذا الشهر قفلت قلت إلا آخذ إلي. طبعا هذا الهودي ب2.5، ماما اشترت لي إياه، كلش حلو. طبعا هاي الجواريبات على 1000 4، وهذا الكالون على 1500. وهاي طبعا هاي اشترتها البي بي تي ب10. هي أخذتها لأمي، نغصت لها بيها، إن شاء الله تعجبها، آخذ لها إياها وتلبسها بالعافية. طبعا هذا الجدر يشبه جدر الضغط، طبعا أنا نسيت شلون يسووه، بس هيجي وينشال منه قوي مثل جدر الضغط. وطبعا إذا نريد نخلي هاي هيج ولا طبق مالتها مال جدر الضغط، يعني كلش حلو ب45. طبعا هنا عندنا الحذيان تكرمون. طبعا هذا الحذاء نسيت سعره، بس أعتقد ب8، الأختي قمر الصغيرة. وهذا الحذاء ب14، الماما اشترته، ترى مو ويا الثوب. سولفولي حلو ذوقي لو لا؟ وهذا الحذاء أختي اشترته ب6.5. طبعا هنا عندنا هاي الإعلان تكرمون، هاي ب3، ما اشترت واحد لي وواحد لها.